السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء تلاميذ السنة الثالثة، مرحبا بكم في قناة الأستاذة حنان. اليوم nous avons une séance de lecture combinatoire. Ça veut dire lecture combinatoire, on va combiner, associer un phonème, une consonne avec une voyelle pour avoir une syllabe. Donc طريقة هذه ركزوا معايا، طريقة يعني أسهل طريقة وطريقة فعالة، une méthode très efficace pour apprendre la lecture. مليحة لأولياء التلاميذ باش يعلموا ولادهم والزملاء الأساتذة باش يتبعوها في القسم. هذه لا ميثود سيلابيك. نبداو associer une consonne avec une voyelle. كما راكم تلاحظوا هنايا j'ai imprimé le tableau هذا de mon syllabaire magique et je vais le publier sur la page ديالي la classe de l'enseignante Hanan, la page Facebook. Donc pour l'imprimer, c'est très intéressant pour vos enfants. تبعوا معايا. عندنا هنايا المكان هذا نكتبوا فيه لا لتر ديالنا، لا لتر دو جور، لو فونيم دو جور. عندنا قرينا jusqu'à maintenant M N T D L R. هنايا nous avons les voyelles A E I O E وعندنا لو U. لي غريك مازلنا ما لحقناش ليها. تبعوا معايا مليح نفهمكم طريقة سهلة وفعالة، هي أحسن طريقة لتعلم القراءة، لأنه القراءة هي مفتاح النجاح كما نقول التلاميذ ديالي بدهم. إلا ما تعرفوش تقراو ان مو ان تكست أو ما تعرفوش تجاوبوا، وكاين بعض التلاميذ للأسف الشديد متمكنين من لي بوين دو لونغ، لي لوسون تاع لا غرامير كونجوغيزون يعرفوا يحلوا، بصح باش يقرا لك الكلمة ولا لا فراز ولا ما يديشيفريش. Il n'arrive pas à déchiffrer, à identifier le mot. ما يعرفش même pas يقرأ، ماشي ما يفهموش. Il n'arrive pas à lire le mot. تبعوا معايا الطريقة هذه ونتمنى نفيدكم ولو بالقليل. نروحوا la première lettre ولا la consonne. عندنا le M. تبعوا معايا M. القراءة في الفرنسية تعلم تلميذ السنة الثالثة كله باللي من اليسار إلى اليمين. راني كتبت ام هنايا مينيسكول، ام ا ام هادو لي كونسون سي دي لتر نقولوا صامتين، ميات نقولوا لهم التلاميذ. لازمنا نحطوا لهم لازمنا نزيدوا لهم باش نتحصلوا على المقطع لا سيلاب ولا الصوت. لازمنا نزيدوا لهم اون فويال هادو نشبههم بالضمه، الفتحه، الكسره باللغه العربيه باش يفهم شويه. ام راني من اليسار راهي ماشيه. ام ا ما ام ا ما دونك جيكري ما ام ا ما. نعاودها مليح. ام ا ما. ام او مو. ام اي مي. ام او مو. ام اي مي و ام يو مو. هاي دونك نعاودو الماركور شويه هنايا. ما مو مي مو مي مو. ديجا طفل او تحصلنا على لا سيلاب بدا يعرف يقراها. دونك ما مو مي مو مي مو. نبدا
من اليسار ونلصق معها لا سيلاب. دونك نروحو جيفاس، نروحو دوكا la deuxième lettre c'est le N. La deuxième lettre c'est le N. Donc j'efface M ونعاود le N بنفس الطريقة حتى نخلصو les lettres كامل. N N N A na N E ne N I ni N O no N E ne و N U nu. D'accord. نروحو نقراوهم na ne ni no ne nu. na ne ni no ne nu. هنايا اكتساب اللغة القراءة وطبعا الكتابة pour respecter les lignes و les interlignes. respecter الخطوط الركيكة والخطوط العريضة. دونك هنايا مورا لو ان عندنا لو تي بنفس الطريقة نكملو والتلميذ راه يحفظ. دونك نكملو لو تي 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 ا ت ت تا تي او ت تي اي تي تي او تو تي اي تي تي يو tu ta te ti to te tu tu على كل حال tu. دونك نروحو لو دي نفس الطريقة نزيدو نكملو مع دي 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 ا د د د د ا د دي او د دي اي دي دي او دو دي او دي اي دي و دي يو دو دا دو دي دو دي دو. نروحو لل ومن بعد نروحو للار. ال donc L la lettre L L A la L E le L I li L O lo L E les L U lu. نعاودو نقراوهم لا لو لي لو لي لو لو. R
نروحو ل R R R A غ غ غا R E غ غ R I غي R O غو R E غي. هيا نعاودو نكتبوها ما جاتش باهية. R اي شوفوا ان ماركور يكون ركيك شويه و ار او غو. دونك نعاود غا غ غي غو غي غو غو. شوفوا ان ماركور ركيك باش تجيكم الحرف مليح وباهي. هذه الطريقه نتاع لا ليكتور سيلابيك. دونك مادام ليلاف حفظ لي سيلاب يعرف يقراهم ويعرف يكتبهم، دونك هنايا سهله. لو كان بار اكزومبل نبداو لي بروميير سيلاب، دونك مامي هذا يبدا يعرف. دونك انت يدير لوح الاملاء بلا غدواز كله يكتب لي ما، كتب لي مي، كتب لي نا، كتب لي نو نو، كتب لي par exemple لا، كتب لي غي. ومن بعد من لي سيلاب يروح الطفل مباشرة كي يتبع هذه لا ميثود مباشرة يروح لك لاين الكلمة دي فيها لي سيلاب دو جور تقراهم تحفظهم. مانيل يعرف يكتبها مانيل، هذه ماجيسكول باسكو سي ان نون بروبر. دومينو يعرف يكتب دومينو دو مي نو، يلسكنا لي سيلاب. كان كلمات تحتوي على دو سيلاب وكاين على 3 سيلاب انسي تسويت وتمشي. كيما امينه يعرف يكتبها الطفل ا مي نا امي نا. داكور. دونك هنايا بدينا بلي سيلاب دي ساهلين، لي سيلاب اللي فيهم دو لاتر، فيهم une consonne une voyelle ما نو دي غا. هادو سي دي هذيك دو لاتر، زوج حروف فيهم فقط. كي نلصقوهم نتحصلوا على الكلمه. هذه اسهل طريقه لتعلم القراءه، يعني لا ليكتور كومبيناتوار هذه سيلابيك لي سيلاب مليحه بزاف. هذا لو طابلو je vais le publier في la page la classe de l'enseignante Hanan, la page Facebook. vous les imprimez طبعوه وحطوه في البروتيج هذاك دوكيمون. سينو شوفوا كيفاش بالسكوتش ولا حاجه، المهم باش تقدر تكتب وتفاصي تفاصي. نتمنى نكون افدتكم ولو بالقليل. تبعوا هذه الطريقه راح تنجحوا مع ولادكم مي شير كولاج، تنجحوا مع التلاميذ ديالكم. هي احسن طريقه واسهل طريقه بهذا غراس هذا لو طابلو سيلابيك. الا عندكم اسئله كتبوا لي في لا باغ دي كومونتير. الا عجبتكم لا فيديو لا تنسوا الضغط على جيم، بارطاجي افيك فو زامي، بارطاجي افيك لي كوليغ. تهلاو في روحكم. سلام.